عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. جيتكم كالعادة بفيديو جديد، معون جديد، حاجات يفتقوا ياسر مزيانين. هذوما juste شوية هكا وريتكم شنو باش تلقاو في الفيديو هذايا، تبعوه للاخر، فيه الاسوام، اغلبية les articles بالاسوام وحاجات مزيانين، décoration، معون، des services وكل شيء يهبلوا مباخر، شيء كبير باش نحكي لكم. المهم تبعوا الفيديو هذا للاخر تو تعرفوا التفاصيل الكل. خلينا نبداو من الاول يا ربي العمل عليك. donc بديت لكم بهذا حكيكات 145 دينار، 4 في ال format الصغير و3 في ال format الكبير بال doré. هذا service قهوة ياسر عجبني، 45 دينار، 6 tasses، 6 tasses متاع قهوة عربي، يعمل 66. كيف تشربوا به قهوتكم في العشوية ولا في الصبحية كيف كيف. هذا service كامل، شوفوا محلاه ال design متاعو، حاجة عربي، فما كالخلال هذاك ياسر مزيان، لونه هكا محلاه، معاه soupière وستة صحافي ومعاه زاده كيف كيف معناها الصحنه نتاعهم الكل pour 6 personnes. donc 110,000 ال service هذيا لستة من الناس. service اخر لستة من الناس هكا محطوط كل واحد وحده كيف كيف 110,000، هكا لونه ياسر شباب ومزيان، تلقاو فيه ما فيهش soupière هذايا، sinon تلقاو فيه الصحافي والصحنه والكل. هذوما الكيسين البلار 6، كل service معناها فيه 6 ب55 دينار. alors là اللي هز عقلي انا واللي عجبني برشا هو هذا، شو محلاه وقديه مزيان وقديه يهبل بصراحة، وكال doré متاعو محلاه الخفيف ب25 دينار. راهم الكل معناها كل 6 ب55 دينار. فما هذا الكبير وفما الاخر صغير كيف كيف نفس السوم. بهذوما les couteaux توا فما زوز، واحد في الكريم وواحد في ال noir. Donc فيه 5 pièces كل واحد. sinon service القهوة هذايا ياسر محلاه في l'orangé، ال fond تاعو في ال blanc، فما ال doré ومعاه زاده نتاع الحليب ومتاع السكر، 6 فناجن هكا كبار شوية محلاهم بال sous-tasses متاعهم وبالبقراج متاعهم. وهذا متاع السكر وهذا متاع الحليب زاده كيف كيف. donc 185 دينار. نفسه هو في ال vert pistache، 185 دينار زاده كيف كيف، même pièce mais في ال vert pistache، اما انا عجبني l'orangé اكثر الحقيقه. نجيو لهذوما متاع الزرير، donc 24 دينار، 6 pièces، كل 6 معناها ب 24 دينار تاع زرير. فما كال doré، شوفوا هذوما معاهم الصحافي محلاهم. les coupes زاده من نفس النوع هاكا نفس الشكل. الحاصل هذا 60 دينار محلاه. sinon هذوما الكيسين تابعينهم زاده، تنجموا راهو تاخذوا service الكل وبالزرير بالكيسان بالكوبات بكل شيء. هذوما فيه برشا حاجات، هذوما الكنافات بتاع الخبز، هاكا السعف هذاك موجود. sinon فما الاخرين، سامحوني ساعات ما نلقاش الاسوام. Sinon فما هذوما 15 دينار ال pièce الواحدة، راهو تتباع بالكعبة ولا تنجموا تحبوا تاخذوا أكثر. donc 15 دينار. نحب نقول لكم اللي ال choix موجود، فيه برشا حاجات، فما حاجات متاع كل يوم وفما حاجات متاع زهيز بالحق، متاع هكا مناسبة spéciale شوية. شوفوا هذا service 30 دينار، 6 قطايع، 6 tasses، 6 tasses. Sinon هذوما متاع الماء متاع كل يوم 3 دينارات الكيس، كيس متاع ماء متاع كل يوم كبير 200 ورزين زاده كيف كيف، باهي للاستعمالات اليومية. فما هذوما ياسر محلاهم، هاو جينا عصيدة الزقوق وعصيدة البوفري وال pistache كل شيء. Donc صحيفات بالغطاء متاعهم 7500 ال pièce. الحقيقة محلاهم وياسر ياسر مزيانين مشبهم ومتاع مناسبات كما قلت لكم شيء كبير. جيو للطبقة موجود هكا en bois. Sinon صحافي هذوما، سامحوني ساعات ما نلقاش ال prix، راهو ما نجمش نقول لكم على ال prix. هذوما الصحفة الكبيرة ومعاها 6 صغار، donc ياسر زادا محلاهم وفما مناسبات وقتاش تحطوهم. هذوما 3 كيسان هاوكا ب 12 دينار. ثلاثة كيسين باللار باليد متاعهم. Sinon هذا format اخرى كبير هاكا ب 6 pièces يتباعوا. Sinon فما هذوما اللي تحط فيهم papier هكا في ال doré، يتحطوا على الطاولة ياسر مزيانين. هذوما متاع salle de bain محلاهم، وفما برشا couleur ات راهو يا البنات. Donc 42 دينار. فما هذه متاع صابون، الاخرى متاع les brosses à dents، فما متاع savon liquide، فما هذوما مرش الزهر. Donc انواع واشكال مختلفة ومزيانين ومذخمين ومحلاهم محلاهم. هذا ب 32 دينار مثلا. Sinon فما هذوما زيدا المباخر 28 دينار. تو بعد نوريكم موديلات اخرين ياسر مزيانين. فما الحكيكات هذوما هاكا sugar، coffee، tea، et cetera. فما هذوما اللي الطابو نتاعهم en bois، معاهم مغرفه لوح زادا كيف كيف ب 35 دينار. فما هذوما موديل اخر ونوع اخر. فما الحكيكات نتاع كل يوم. فما برشا حاجات، هذه متاع الزيت زياته. فما حاجة هذه البنات 2 لتر، هذيك تحطوا فيها الماء، تسكروا عليها وتحطوها في الفريجيدير، سواء باش تكنجلوه سواء باش تبردوه، حاجة للماء directement. نمشي زادا لبرشا حاجات اخرين، هاكم تشوفوا معايا، دوروا معايا وعملوا معايا الدوره. Donc الحكيكات انواع واشكال. هذوما المباخر محلاهم محلاهم محلاهم، 48 دينار، حتى هي كبيرة هكا ما شاء الله و imposante. هذه الأخرى 38 دينار، ياسر مزيانة زادة كيف كيف. وكل واحدة وسومها حسب الحجم وحسب الشكل متاعها. فما les services اخرين، هاوكا soupière ومعاها الصحافي متاعها. والحقيقة هاوكا فيهم ال design متاع رمضان، اما فما برشا انواع راهو كيف كيف. Donc فما المراوح هذوما اكا صغيرين. فما service كامل هذيا للكوجينة، donc تلقاو من المقفول للكسرونة للصغيرة للكبيرة الكل. Service كامل ب 360 دينار. فما ال rouge brique هذايا، والا فما هكا في النحاس هكا ياسر محلاه، وعجبني هكا اللون هذا احسن من ال rouge brique، هكا اهدى calme اكثر. Sinon لطبقة فما choix ما شاء الله. Donc لطبقة هذوما، فما هذوما هكا deux étages، فما اللي اللوطة هما حاطين فيها هكا جاتو زعما زعما نتاع présentation. فما هذا deux étages، وشوفوا من اللوطة محلاه كيف كيف، اللوطة هذيك المشبكة ياسر محلاها. فما هذه trois étages زادا ياسر مزيانين، وفما هكا ال doré نتاعو المزيان برشا. فما les thermos 55 دينار، أشكال مختلفة مضخمين، يتحطوا هكا على الطاولة ياسر مضخم. ونعرفكم البنات باش تسألوني وين الحانوت هذيا. Donc هذيا في البلاد العربي، في ولاية القيروان، في مدينة القيروان في البلاد العربي. الحقيقة نسيت الاسم نتاعو باش ما نقولش اسم غلط، mais تلقاوها في البلاد العربي للي يحب يمشي. Sinon تنجم تاخذ فكرة وتشوف شو قديه محلاه الطبيق هذاك يهبل. Sinon هذا كيف كيف زاده. فما هذوما محلاهم محلاهم. Donc هذا 25 دينار، هاكا 6 pièces، صحيفيات هكا في شكل قلب ولا مدورين، هاكا ب 30 دينار. فما زينة تختلف معناها ال design متاعهم. فما المراية هذية، فما السيكان هذوما في شكل دبدوب البنيات صغار. Donc تلقاو زادا cadeau ات للصغيرات وكل شيء. هذوما نتاع les cadeaux 38 دينار. فما هذم زادا كيف كيف، عرفتوا اللي يعملوا الموزيكا وكل شيء للصغيرات. فما برشا cadeau ات للصغار. شوفوا لطبقة هذوما، وهذوما فيهم promotion، في عوض 220 دينار 190 دينار. شوف هاك ال doré العزيز الغالي محلاه، ال fond بلارة، miroir، مراية ياسر مزيان ومشبو ومحلاه.